تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه اللهم صل على محمد النبي اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي اللهم صل على محمد عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد نبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي اللهم صل وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما रजा भाई ने ज्वाइन किया जी जुबैर भाई के भैया रजा भाई वेलकम تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد النبي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا سيدنا وسيدنا وسيدنا آله وصحبه وبارك وسلم अल्लाह के शेर है तेरे अल्लाह पर दुरूद अल्लाह के शेर है तेरे अल्लाह पर दुरूद मौला हसन हुसैन के दीदार पर दुरूद अल्लाहुम्मा सल्ली अला اللهم صل على محمد سيدنا ومولانا محمد جنبي اللهم صل على محمد سيدنا محمد يا حبيب الله الصلاة والسلام على سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه سيدي يا حبيب الله
عليك السلام يا سيدي يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله صحابك سيدي والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك سيدي يا حبيب مالك يوم الدين والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين مالك قبلتين وسيلة رغبتين لصاحب قال قوسر ورب المشرقين ورب المغربين جبت الطيبين والطاهرين جبت الطيبين والطاهرين جبت الطيبين والطاهرين جبت الطيبين والطاهرين جبت الرزق والحسين جبت الرزق والحسين قال قال سبحان القاسم محمد بن عبد الله من الله المشتاقون بجوار يبلغه بكماله كشف بجماله أسنى جميع حسانه صلوا عليه وعليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى كل ذرة مات الخير وخير مالك صلى الله عليه وسلم तमाम शहदा दी बारगाह दे विच तमाम सहाबा किराम दी बारगाह दी बारगाह तमाम औलिया इज़ाम रसूल पाक इमरान गौसे पाक सरकार खाजा मेरी बाबा फरीद दी दुकान शंकर सुल्तान आलमीन सुल्तान बावली मामरी सरकार बावली सरकार जो दौलत की शेख की बरादिया इमाम अलीउल हक बाबा जी मुल्क शाह वाली सरकार बाबा दुल्ला शाह सरकार मेरे वाला राजी सईद हुसैन साहब शाह साहब कबूल मंजूर फरमा मेरे दादी दादा नानी नाना बहुत ज़्यादा जोर से खानदान में पानी की जा चुके हैं माई का भी तो जा चुके हैं या रब्बल आलमीन तेरा आमीन देवानी पूरी साल की रब्बल आलमीन के बड़ा मुस्तारी ज़मीन अयो या कि यूं रहम करने वाला फजल करने वाला रहम करने वाला रब्बल आलमीन माफी अला मामला कर दे माफी अला मामला रब्बुल आलमीन माफी अला मामला कर दे रब्बुल आलमीन माफी अला मामला कर दे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।